الله، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه، وأن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. في زيارتي الأولى لغرفة التمريض للجميع يسعدني فعلا أن نلتقي بإخواننا من الكادر الطبي الذين جهودهم لا تنكر وآثارهم كذلك يعني لا ينكرها إلا جاحد أو مكابر، فنسأل الله أن ينفع بهم وأن يجعلنا وإياهم ممن يستمع القول فيتبع أحسن ويجعلنا وإياكم مفاتيح للخير ومغاليق للشر. أحببت بعد أن طرح أو وجهت إلي الدعوة إلى أن أتكلم حول يأذن لي إخواني من أن أتكلم بشيء من الاختصاص مما يخصهم أو حول أسباب الشفاء. طبعا سأتكلم من باب أسباب الشفاء من ناحية الطب النبوي يعني، ومجالكم لا أتقدم عليه، لا أتقدم بين يدي إخوان لهم باع طويل في مجال الطب وما يتعلق بالعلاج مما هو معروف من الأدوية المعروفة، لكنني سأتكلم من ناحية الطب النبوي وتذكيرا لنفسي ولإخواني بمثل هذه الأسباب التي ينبغي أن نستحضرها ونستذكرها بين فترة وأخرى، وخصوصا إخواننا من هؤلاء من إخواننا من أطباء الأبدان أن يكون لهم دور أيضا في توجيه المريض إلى مثل هذه الأسباب الشرعية في الشفاء، من هذه الأسباب الشرعية في الشفاء. طبعا عداوة الشيطان أحبتي في الله، عداوة الشيطان أرجو أن المايك لا ينقطع بعد 90 ثانية أو بعد وقت محدد. الإخوة المشرفين التمريض الجميع مجاهدة، أرجو أن لا ينقطع. هناك بعض الغرف تكون قد حددت الوقت بإذن الله. جيد، إذا لم ينقطع بإذن الله تعالى. جيد. طبعا من المهم بمكان أن أتكلم حول فعلا عداوة الشيطان للإنسان، فإنه كما تعلمون أحبتي في الله أن الله عز وجل منذ أن خلق آدم عليه السلام وهذا الشيطان إبليس عليه لعنة الله يسعى لإغواء بني آدم وإضلاله وإهلاكه، ولهذا حذر الله عز وجل عباده المؤمنين وأمرهم باتخاذ هذا الشيطان عدو. يعني أنتم قد تقولون ما سبب يعني الآن نتكلم عن أسباب الشفاء وأنت تتكلمون الآن عن عداوة الشيطان. نعم، لأنني سأدخل من هذا الباب، لأن الشيطان يأتي للإنسان من أسباب التعلق، من أسباب تعليق القلب بغير الله عز وجل. المريض يحتاج أن يتعلق بأي شيء، نسأل الله العافية، ولضعف أحيانا إذا لم يكن هناك إيمان، ضعف التوكل، ضعف الإيمان بالله سبحانه وتعالى، قد فعلا ينحرف وينجرف إلى يتعلق بأسباب غير شرعية. فأنا لذلك إذا أتكلم تقدمة عن عداوة الشيطان فإن الله كما تعلمون قال إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. فهناك تعاون وثيق بين شياطين الجن وشياطين الإنس. إذا هناك تعاون وثيق بين شياطين الإنس وشياطين الجن في الإغواء والإضلال. يقول الله سبحانه وتعالى في قوله سبحانه وتعالى يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. وكم من فريسة وضحية هلكت على أيدي هؤلاء الدجالين والمشعوذين مدعي الطب وأعوان الشياطين ممن يدعون أنهم يعرفون الطب والعلاج من أمراض الجان وغيرها من أمراض الأبدان، وأصبح نرى هناك من لديه وصفات عجيبة في الشفاء من أنواع عديدة من الأمراض. فإذا لديه علاج للقولون وعلاج للسكري وعلاج لأمراض الضغط وعلاج للضعف الجنسي وعلاج للسرطان وعلاج للربو وعلاج وسبحان الله يعني فعلا كل شيء يعرفونه من هذه كل شيء يعرفون له علاجا. إذن أخي أختي الكريمة عليكم أن تستشعروا إذن قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جابر رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله تعالى. إذن هذا الذي قال عليه الصلاة والسلام في حديث جابر رضي الله عنه لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله تعالى.
هذا يدعونا إلى أن نستشعر أن فعلا هناك للإنسان هناك هذه الأمراض التي تصيبه لكل داء له دواء، علمه من علمه وجهله من جهله، علمه من علمه وجهله من جهله. ولهذا على الإنسان أن يسعى بالأسباب هذه، الأسباب الشرعية والأسباب أيضا الحسية. إذن لا حرج من التداوي، والدواء هو مجرد سبب للشفاء. الله عز وجل جعل هذا الدواء سببا في الشفاء، والشافي الحقيقي هو الله سبحانه وتعالى. ولهذا قد يحصل الشفاء باستعمال الدواء، وقد لا يحصل لعدم إرادة الله عز وجل. قد يستخدم الإنسان الدواء لكن لا يشفي الله سبحانه وتعالى، لأن الله لم يرد أن يشفي ذلك الإنسان بهذا الدواء. قال الله سبحانه وتعالى في سورة يونس: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له ولا لمن ادعى أنه طبيب قال الله الطبيب بل أنت رجل رفيق طبيبها الذي خلقها. هذا الحديث رواه أحمد وأبو داود، وصحح سنده أحمد شاكر رحمه الله والألباني رحمه الله تعالى. قال عليه الصلاة والسلام: الله الطبيب بل أنت رجل رفيق طبيبها الذي خلقها. إذن الطبيب هو الله سبحانه وتعالى، وهو المعالج سبحانه وتعالى. ولذا فالتداوي إذن بالأدوية المباحة شرعا جائز بالاتفاق. التداوي بالأدوية المباحة شرعا هو جائز بالاتفاق. أما الذهاب إلى السحرة والكهنة والمنجمين والعرافين، هؤلاء الذين يدعون معرفة المغيبات، فإنه لا يجوز للإنسان أن يذهب إليهم ولا أن يصدقهم، ولا أن يصدق بما يقولون، ولا أن يذهب إليهم. عن بعض أمهات المؤمنين رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا أو كاهنا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما. من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما. هذا الحديث فيه تحذير من النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث في صحيح مسلم. هذا السؤال سواء كان حديث أو السؤال سؤال عبث، سؤال بحث، سؤال استكشاف، ينبغي للمسلم ألا يذهب إلى هؤلاء البتة، لا يذهب إلى هؤلاء البتة. ولهذا نحذر الجميع من أن يذهب لمثل هؤلاء. سيأتي معنا بإذن الله تعالى الحديث عن مثل هؤلاء. روى البخاري في الصحيح أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أنزل الله من داء إلا أنزل له شفاء. وفي المسند من حديث أسامة بن شريك. ما في صوت؟ الإخوة تنبيه للجميع، مجاهدة واحد، في صوت وما في صوت؟ جميل الحمد لله. إذن تائها الخلل من عندك. جيد. نرجع إلى الحديث في المسند من حديث أسامة بن شريك قال عليه الصلاة والسلام: أيها الناس تداووا فإن الله ما أنزل داء إلا أنزل له دواء. بالمناسبة سألقي بعض الأسئلة ترى حول بعض النقاط التي أطرحها، يعني بين فترة أخرى سأطرح بعض الأسئلة إذا أذنتم لي في ذلك. بارك الله فيكم. إذن يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث، حديث أسامة بن شريك: أيها الناس تداووا فإن الله ما أنزل داء إلا أنزل له دواء. بعض المرضى من الناس يقع في أمر يقدح بعقيدته وهو لا يشعر، يقدح بالعقيدة التي يدين بها لله سبحانه وتعالى وهو لا يشعر. والبعض يتداوى بالحرام المنهي عنه، كما جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عباد الله تداووا ولا تتداووا بحرام، تداووا ولا تتداووا بحرام. إذن من هذا الحديث يفهم أن الإنسان مطلوب منه أن يتداوى، لكن لا يتداوى بالحرام مهما كان، في حرمة قليلة حرمة كثيرة، المهم أي شيء محرم لا يجوز للإنسان أن يتداوى به. نرجع إلى ما يتعلق أيضا. هناك البعض يتعلق قلبه بالطبيب أو بالعلاج، والبعض يلتجئ إلى الأطباء ويترك العلاج النبوي.
وليس هذا معنى أن الإنسان لا يجوز له أن يبحث عن الأسباب الشرعية المعروفة، لا، لكن ينبغي الإنسان أيضا، وأقولها للإخوة والأطباء والممرضين وغيرهم ممن لهم علاقة في المجال الطبي، ألا ينسوا مرضاهم من أسباب الطب النبوي، من أسباب الشفاء، من أسباب الطب النبوي، من الأسباب النبوية. طبعا نبدأ بهذه أول الأدوية من أسباب الشفاء. نبدأ إخواننا بالأمر الأول من أسباب الشفاء، وهو أول الأدوية التي ينبغي للمريض أن يبدأ بها هو العلاج بالقرآن الكريم. من يأتيني بدليل طيب؟ من يأتيني بدليل بأن القرآن هو علاج، يعني من باب الاستذكار، باب لا يغلق أو انتهائها، يعني من باب الاستذكار فقط. آية أو أجيب عنكم. ما أدري أنا إيش هذا طيب. وننزل أحسن بعين تائها، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. جميل، ممتاز. هذه آية من كتاب الله سبحانه وتعالى، هذه في سورة الإسراء، وهي قوله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. ومن الآيات كذلك قال الله عز وجل في سورة فصلت: وإذا مرضت فهو يشفين. هذه دلالة على أن الله عز وجل هو الشافي. لكن أنا أريد آيات كما ذكرت قبل قليل عن تائها، وهي آية صريحة بأن القرآن هو شفاء. قال الله سبحانه وتعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وقول الله عز وجل: وينزل من القرآن، بالمناسبة قول الله سبحانه وتعالى: ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. من هنا من قول الله عز وجل: وينزل من القرآن، من هنا هل هي لجنس القرآن أو بعض القرآن؟ قول الله عز وجل: وينزل من القرآن، يعني هل هناك آيات معينة يستشفى بها أم أن كل القرآن كله شفاء؟ طبعا ابن القيم نعم، ومن تائها ابن القيم رحمه الله تعالى يقول: وننزل من ليست تبعيضية، تبدل للجميع، ليست تبعيضية، وإنما هي لبيان الجنس، لبيان الجنس، لبيان جنس القرآن، أي أن القرآن جنس القرآن كله شفاء للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، فهي ليست للتبعيض، وإنما هي للجنس، أي أن القرآن كله شفاء، فهو شفاء لأمراض الأبدان وشفاء لأمراض القلوب كما ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى. ويقول الله سبحانه وتعالى في سورة يونس: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. عند البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن سرية من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم استضافوا أهل بلدة فلم يضيفوهم، وكانوا في غزوة، فلدغ سيد الحي، أي يعني كبير القوم، ولدغ لسعته عقرب أو لدغه ثعبان. يقول راوي الحديث، وهو طبعا عندما ذكر ذلك ابن سعيد الخدري، قال: فلدغ سيد الحي فما تركوا علاجا إلا عالجوه به، ثم أتوا إلى الصحابة رضي الله عنهم وقالوا لهم: إن سيد الحي قد لدغ، فهل فيكم من راق؟ هل فيكم أحد يعني يعالج؟ قالوا: نعم، ولكن والله لا نرقيه حتى تجعلوا لنا جعلا، أي تضعوا لنا، تعطونا عطية حتى تجعلوا لنا جعلا، فإننا استضفناكم فلم تضيفونا، أي من جاءت إليهم يريد أن يضيفوهم بطعام أو بشراب، فأبى أولئك القوم وذلك الحي، أبوا أن يطعموهم وأن يسقوهم. فالصحابة رضي الله عنهم رفضوا أن يعالجوا سيد الحي إلا بعطية، بعلاج،
قصدي بجعل معين، كما يقال بقيمة معينة، بفائدة ترجع إليهم، فقالوا لا نرقيه حتى تجعلوا لنا جعلا، والسبب في ذلك فإننا استضفناكم فلم تضيفونا. فأرسلوا رجلا وهو أبو سعيد الخدري رضي الله عنه، أرسلوا رجلا وهو أبو سعيد رضي الله عنه، فقرأ عليه، قرأ على سيد القوم، فقرأ عليه فاتحة الكتاب، شوف فقط فاتحة الكتاب. في بعض الروايات خارج الصحيح أنه قرأ عليه فاتحة الكتاب كم مرة؟ أنا أسأل من باب الاستذكار، قرأ أبو سعيد الخدري كم مرة قرأ عليه؟ رقم 1 نعم، قرأ عليه فاتحة الكتاب أبو سعيد، مجرد رقم، قرأ عليه فاتحة الكتاب 7 مرات، 7 مرات، قرأ 7 مرات، إذن قرأ فاتحة الكتاب 7 مرات. طيب، قرأ عليه فاتحة الكتاب 7 مرات. فكأنما كما جاء في الحديث فكأنما نشط من عقال، يعني كالناقة إذا فك عقالها، كالناقة إذا فك عقالها فإنها تقوم سريعة متعجلة. ثم كأن الصحابة تأثموا في ذلك، تأثموا يعني أصابهم الإثم، كيف يعني هل يجوز هذا الجعل الذي أخذناه، لأنهم أعطوه قطيعا من الغنم، أعطوهم قطيعا من الغنم، فتأثموا في ذلك رضي الله عنهم، وقالوا حتى نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألوه فقال عليه الصلاة والسلام إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. هذا طبعا هذا في الرقية، إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. طبعا هذا كما ذكرت في الرقية، ليس في الحروز ولا في العزائم، وليس أيضا في تعليم القرآن، بل ينبغي الإنسان أن يعرف. المهم الشاهد من الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة رضي الله عنهم اضربوني بسهم، اضربوني بسهم، أي أنه شاركهم في تلك العطية عليه الصلاة والسلام. فيه دلالة على أن ما أخذوا من ذلك الجعل هو حلال جائز وليس فيه أي إثم. وفي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها في دلالة أن القرآن يستشفى به، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند نومه ينفث في يديه 3 مرات، يقرأ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ثم يمسح ما استطاع من جسده، يفعل هذا 3، القراءة 3 مرات والمسح 3 مرات كما هو ظاهر رواية الحديث. هذا كان فعله عليه الصلاة والسلام، وهكذا كان أصحابه رضي الله عنهم يستشفون بالقرآن. ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى من أنواع هجر القرآن، من أنواع هجر القرآن هجر الاستشفاء، عند قول الله عز وجل وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ابن القيم رحمه الله تعالى ذكر 5 أنواع من الهجر. من يعرف من هذه الأنواع من الهجر يذكر لي يعني بعض من هذه الأنواع. ابن القيم ذكر 5 أنواع لهجر القرآن عند قول الله جل وعلا وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. النوع الأول من الهجر ترك التحاكم به، أحسنت أخي الوليد، وغيره. النوع الثاني كذلك ترك أو هجر، هذا هجر التحاكم به، التحاكم إليه، هجر تلاوته، نعم هذا هو، نعم أخي الوليد ممتاز. وكذلك هجر في 5 أنواع، وهجر العمل به أنا ممتاز عبد العزيز، وهجر العمل سبقك بها عبد العزيز، وهجر التدبر الاستماع له هجر تدبره. طيب، وبقي أيضا النوع الخامس وهو حديث موضوعنا هذا هجر الاستشفاء به. إذن هو 5 أنواع ذكر ابن القيم: هجر التلاوة، هجر التدبر، هجر العمل، هجر الاستشفاء، هجر التحاكم. إذن هذه 5 أنواع من هجر القرآن التي ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى، والذي نريد أن نصل إليه وهو مسألة هجر القرآن بعدم الاستشفاء به وعدم اتخاذه علاجا، وإنما يكتفى بالأعلاج والأدوية الحسية المعروفة دون أن يكون للقرآن أي دور للعبد. ما يصيب الإنسان من ولده حرارة أو انفلونزا أو لوز أو غير ذلك مباشرة يعطيه المضاد الحيوي وغير ذلك من العلاجات وخافض للحرارة وغير ذلك، دون أن يقرأ عليه
من آيات كتاب الله فاتحة الكتاب أو غيره من الأدعية. إذن هذا هجر الاستشفاء. ينبغي عليك أخي الكريم، مرض ولدك، مرضت أنت، مرض زوجك، غير ذلك، عليك بالتوجه أولا إلى كتاب الله عز وجل. وأول ما يبدأ به ما ذكرنا قبل قليل، وهو أن ينبغي عليكم أحبتي أخواني من أطباء، من ممرضين، أن تصرفوا الناس إلى التداوي بالقرآن، إلى التداوي بالقرآن. يعني لو أن فاتحة الكتاب ينفث بها 7 مرات، والله عز وجل يحيي بهذا القرآن كما تعرفون قلوبا ميتة. رب صنديد من صناديد قريش، يعني جلف غليظ فرض، ومع ذلك إذا سمع آيات الله عز وجل يكاد قلبه أن يطير، كما تقول كما في رواية البخاري ومسلم في الصحيحين من حديث جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه. كان جبير آنذاك كافرا مشركا، قال ذهبت إلى المدينة فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بهم المغرب يقرأ سورة الطور حتى بلغ قول الله تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. قال جبير بن مطعم فكاد قلبي أن ينصبع. سبحان الله، انظروا، وهو كافر من الكفار يقول كاد قلبي أن ينصبع. وفي رواية فكاد قلبي أن يطير، وفي رواية فوقع الإيمان في قلبي. يعني شوف، كافر صنديد فرض غليظ جلف، ومع ذلك ما يسمع آيات الله إلا يقول كاد قلبي أن يطير، كاد قلبي أن ينصبع، فوقع الإيمان في قلبي. وصدق الله: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هذا قول الله عز وجل. في صحيح مسلم أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا محمد، إن قومك يقولون إن بك وبك. إن بك وبك، ماذا يقصدون؟ يعني أن بك شيئا من المس وهو الجنون. يقول: وإني أعرف شيئا من الطب. فقرأ عليه الصلاة والسلام من صدر خطبته، خطبة الحاجة: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ذكر عليه الصلاة والسلام قال خطبة الحاجة، ثم سكت عليه الصلاة والسلام. قال ضماد، طبعا هو الذي كان ينادي النبي صلى الله عليه وسلم، قال ضماد: أعد علي كلماتك يا محمد، لقد بلغت ناعوس البحر، أي قعر البحر من بلاغتها وحلاوتها وما اشتملت عليه من الخير. انظر يعني كيف هذا الكافر قبل أن يسلم طبعا كيف تؤثر فيه مثل هذه الآيات. طبعا إذا مر معنا الآن السبب الأول من أسباب الشفاء، وهو لو سألت أسرع إجابة. ذكرنا السبب الأول وهو سبب العلاج. أيوة، جزاكم الله خير. القرآن. أحسنت. زلزال. أحسنت، بارك الله فيك، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. أيوة، بارك الله فيك. نعم، العلاج بالقرآن مجاهدة، بارك الله فيكم. ذكرنا حديث ابن سعيد الخدري ومن القرآن العلاج بالفاتحة، فاتحة الكتاب، وأنها تقرأ وينفث فيها على المريض 7 مرات. نأتي للسبب الثاني من أسباب الشفاء، وهو الدعاء، وهو سبب عظيم من أسباب الشفاء، وباب كبير من شفاء الله عز وجل لعبده. ورب مرض قد عجز عنه الأطباء فيرجع المريض بقلبه إلى الله عز وجل منكسرا مخبتا، فيكشف الله عز وجل سبحانه وتعالى ما به من ضر، ويرفع عنه ما حل به سبحانه وتعالى من بأساء وما نزل به من بلاء، كما قال الله سبحانه وتعالى عن عبده ونبيه أيوب عليه السلام: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. شوف، دعا الله سبحانه وتعالى: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له. طيب، سيأتي معنا الأسئلة تترك بعد في آخر الجلسة أخي زلزال أو أختي زلزال، بارك الله فيكم، إذا أذنتم لي. إذن هذا أيوب نادى ربه مباشرة، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. حياك الله أخي زلزال، أهلا وسهلا. فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا. إذن سمى الله عز وجل دعاء عبده عبادة. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر
وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى للعابدين. الآيات من سورة الأنبياء. فلذلك الدعاء أحبتي في الله سبب عظيم جدا لشفاء الله عز وجل لعبده إذا انكسر إليه. والانكسار مطلوب في الدعاء كما قال الله سبحانه وتعالى في أهمية الانكسار. بين الله عز وجل في آيات كثيرة أهمية الانكسار لله سبحانه وتعالى عند دعائه. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال الله سبحانه وتعالى ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. مسألة التضرع لله عز وجل أن يجيب مضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. إذن ينبغي من أسباب الشفاء أحبتي وإخواني وأخواتي في الله مسألة الدعاء. فعلى العبد الإنسان إذا أصابه ما أصابهم من المرض واللأواء والجهد والحزن وغير ذلك أن يلجأ لله سبحانه وتعالى ويبدأ بعلاج نفسه بالدعاء ولا يترك الدعاء في الآخر. لا يكون الإنسان مجرد فقط يجرب تجربة ويقول يعني أتركه في آخر الأمر، بل يبدأ به ويعلم أن الله عز وجل قريب كما قال الله سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. النبي عليه الصلاة والسلام كان مع الصحابة في الحرم في المطاف وإذا هم يرفعون أصواتهم لنكمل الحديث لنعرف الحديث ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة يرفعون أصواتهم ويضجون بالدعاء لله سبحانه وتعالى وهم يطوفون في الحرم في مكة. فقال لهم عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ تسأل جوجل الشيخ جوجل الله يحفظك الشيخ جوجل. طيب معلش اسأل جوجل أبدا خذ راحتك ننتظر إجابة الشيخ جوجل ليفيد بي أخونا زلزال. ما دام الشيخ جوجل يسأل الشيخ جوجل أعطيكم قصة للشيخ محمد حسان يذكرها له ذلك الرجل المريض، رجل مصري مريض مقعد أصابه لا أدري الكساح أو مرض ارتخاء في الأعصاب. المهم يذكر الشيخ محمد حسان عن ذلك الرجل أنه قال أنه يعني مقعد وطلب من أولاده أن يذهبوا به أبنائه أن يذهبوا به إلى مكة. يقول فذهبنا بأبينا إلى مكة فلما قدمنا مكة وطبعا الرجل غني الرجل غني ذلك المصري رجل غني قد أنعم الله عز وجل بالمال الواسع. يقول الشيخ محمد حسان ينقل عنه يقول فلما وصلوا إلى الحرم وأرادوا أن يدخلوا إلى الحرم وكان وقت صلاة قبل أن يذهبوا إلى السكن وقد حجزوا السكن والسكن مهيأ ومجهز ومعد لهم قبل أن يصلوا إلى مكة. يقول الشيخ محمد ينقل عنه يقول فلما فرغوا من الصلاة وألحوا عليه أولاده إلى أن يذهبوا إلى السكن فرفض وقال لن أخرج من بيت الله عز وجل. فاستجابوا لأمره وذهب أبناؤه كانوا معه ذهبوا إلى السكن وجلس ذلك الرجل على كرسيه المتحرك في الحرم. يقول فجلس يدعو الله عز وجل ويتضرع إليه وكان مما قال يعني باللهجة المصرية يا ربي مش هخرج من بيتك حتى تعافيني. وجلس يقسم على الله والله يا رب لن أخرج من بيتك حتى تعافيني. وجلس يلح الله عز وجل ويتضرع إلى الله سبحانه وتعالى. يقول سبحان الله وإذا بالدماء تتحرك في أرجله. سمعتها الأخت تولة سمعت هذه القصة؟ نعم. يقول فإذا بأقدامه بدأت تتحرك شيئا فشيئا ثم شيئا فشيئا فلما قدم إليه أولاده فإذا الرجل والدهم إذا به يتحرك وإذا هو خارج الكرسي المتحرك. فيقول أقسمت على الله عز وجل أني ما أخرج من بيته يا ربي. يقول بالله جل وعلا مش هخرج من بيتك حتى تعافيني يا رب ويقسم على الله ويلح بذلك. يقول فقال نعم فإذا به يمشي. وهذا أثر من آثار الدعاء سبحانه الله تعالى. يعني الإنسان ينبغي عليه أن يلجأ لله سبحانه وتعالى ويتضرع إليه. إذن هذا السبب الثاني من أسباب الشفاء وهو دعاء الله عز وجل. الدليل في ذلك قصة أيوب عليه السلام وهي أقرب مثال. وأيوب إذ نادى ربه
أن مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك، الآيات كما جاءت في سورة صاد وغيرها. أرجع إلى السبب الثالث من أسباب الشفاء، وهو التوكل على الله عز وجل. التوكل على الله عز وجل. طيب زين، بعد شوي قليل نستعجل في الدرس بإذن الله تعالى، لن أخذ من الوقت إلا قليل. نأتي على السبب الثالث وهو التوكل على الله عز وجل. إذن أحزان، نعم أحسن تبارك الله فيك، التوكل على الله عز وجل، فإن الله عز وجل يعلم العبد أن ما أصابه ينبغي أن يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه. توكل على الله عز وجل ويعلم أن كل شيء بقدر، وأن الله عز وجل كل شيء مكتوب لديه، وأن سبحانه وتعالى كما قال سبحانه وتعالى إن كل شيء خلقناه بقدر وكل صغير وكبير مستطر. كل الأمور مكتوبة، كل شيء مقدر من عند الله عز وجل قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. فإذن على العبد أن يتوكل على الله عز وجل، فهو خالقه وهو سبحانه وتعالى مولاه وهو نصيره سبحانه وتعالى. يقول سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. ولا يتوكل إذا الإنسان لا يتوكل على مهارة طبيبه كما يكون من البعض. من هو أفضل طبيب لديكم في للأطفال؟ من هو أفضل طبيبة نساء ولادة؟ من هو أفضل طبيب جراحة؟ وهكذا. فأحيانا البعض من حيث لا يشعر يتوكل على مهارة الطبيب، يتوكل على مهارة الطبيب. هذه المشكلة، التوكل على مهارة الطبيب. الإنسان يتوكل على ربه سبحانه وتعالى يركن قلبه لله سبحانه وتعالى وأنه هو الشافي جل وعلا. يقول الله سبحانه وتعالى وإذا مرضت، هذه الآية دليل الله عز وجل هو الطبيب وهو الشافي، وإذا مرضت فهو يشفين. ويقول الله سبحانه وتعالى في مسند أحمد، أو النبي صلى الله عليه وسلم في مسند أحمد، أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني طبيب، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أنت رفيق والله هو الطبيب، أنت رفيق والله هو الطبيب. إذن الله عز وجل هو الطبيب. يقول ابن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام رحمه الله تعالى، يقول الاعتماد على السبب شرك. انظروا الكلام ابن تيمية كلام خطير. الاعتماد على السبب شرك، وترك السبب قدح في الشريعة. يعني ينبغي للإنسان أن لا يركن على السبب ولا يعتمد على السبب ولا يفوض أمره للسبب، لأن هذا شرك، لأنك لمن لجأت إلى هذا السبب، ركن قلبك إلى هذا السبب، توكلت على هذا السبب. لكن أيضا ترك السبب كذلك هو قدح في الشريعة. لا لم يرد، لا، لكن هو أن الله عز وجل هو الطبيب سبحانه وتعالى، هو الذي يعالج سبحانه وتعالى. لم يرد من أسماء الله سبحانه وتعالى، لا. الأسماء الله عز وجل محصورة بما ورد في الآثار وغيرها من أسماء معينة أو لها معاني وصفات الله سبحانه وتعالى. إذن نرجع إلى ذلك، إلى أن أهمية الاعتماد على الله عز وجل وعدم ترك الأسباب. على الإنسان فعلا أن يفعل الأسباب لكن لا يركن قلبه على السبب. طيب نأتي إلى السبب الرابع من أسباب الشفاء، وهو ماء زمزم. ستأتي معنا يا شيخ عبد العزيز، اصبر علينا حفظك الله، الله يجزاك خير. ستأتي معنا. نأتي إلى ماء زمزم. ماء زمزم كما قال عليه الصلاة والسلام طعام وطعم وشفاء سقم. وأيضا كما ذكرت ماء الطولة، وهو قال عليه الصلاة والسلام ماء زمزم لما شرب له. ماء زمزم كم من مريض ابتلي بالأمراض فشرب من ماء زمزم بنية العلاج فشفاه الله عز وجل. ما له إلا تعالى. المهم لعلي أعطيكم هذه القصة عن ماء زمزم. لعلي أذكر بعض القصص لعل يعني فعلا تزيل بعضا من السآمة. هذا جار لنا قريب مصاب بحصوات في الكلى، لديه حصوات في الكلى. الإخوة من السعودية كل هؤلاء الموجودين، التمريض والجميع مجاهدة، الإخوان اللي معنا كل من السعودية هذول، لأن أنا من بلاد الحرمين من السعودية، لأن ممكن الزلزال من الكويت. طيب عشان أنا لأني سأتكلم أن الرجل كان من الطائف من السعودية. الرجل المهم ذهب إلى مستشفى الهدى في الطائف، لديه موعد في مستشفى الهدى في الطائف. من يعرف الطائف يعرف أن هناك مستشفى القوات العسكرية
وهو موجود في منطقة الهدى وفي حي في الهدى القريب من كرى المنزل الذي ينزل إلى مكة. فالرجل ذهب إلى هناك وكان لديه موعد في مستشفى الهدى، كشفوا عليه وفعلا موجود لديه حصوات في الكلى، لديه حصوات في الكلى، فأعطوه الموعد بعد أسبوع لتفتيت هذه الحصوات. فقال الرجل بما أن يعني باقي أسبوع على الموعد، إذن لعلي أنزل وآخذ غمرة وأجلس في مكة إلى أن يأتي الموعد. فذهب ونزل إلى مكة وجلس في مكة مدة هذا الأسبوع، يقول وأشرب من ماء زمزم وأصلي في الحرم ولله الحمد، فقط أشرب من ماء زمزم. فيقول سبحان الله بعد 4 أيام فإذا الحصوات تخرج، فإذا الحصوات تخرج. يقول ثم ذهبت إليهم، ذهب على الموعد فكشفوا عليه فإذا لا الحصوات غير موجودة سبحان الله. وآخر أحد أحبتنا من إخواننا من درسوا معنا يقول لي بنفسه ذلك الأخ وهو أخونا وحبيبنا أبو محمد الأخ راشد، يقول لي بنفسه، يقول أنا أفرق بين ماء زمزم الصحيح وماء زمزم المغشوش. يقول أعرف أن هذا ماء زمزم صحيح وأن هذا ماء زمزم مغشوش. قلت له كيف؟ من يعرف؟ أيوة وشلون؟ هذا الزلزال يسأل كيف؟ من يعرف الإجابة؟ نعم يلا حاول تحركوا أذهانكم. كيف يفرق بين ماء زمزم الصحيح أو أنه مغشوش فيه غش؟ لا ليس يقول التقييد ولا الطعم. طيب نجي لكم. نعم مجاهدة متفائلة عندكم، حلو الطعم، إحساس لا أقرب لكم ولا ريحة لا غيره لا هو من ناحية مرضية، هو الأخ مصاب لديه حصوات في الكلى. يقول إذا تحركت الحصوات وأصبت بأوجاع والمغص الكلوي عرفت أن ماء زمزم صحيح. يقول إذا تحركت الحصوات التي عندي في الكلى عرفت أن هذا ماء زمزم صحيح، وإذا لم تتحرك عرفت أنه مغشوش. يقول ما أن أشرب ماء زمزم الصحيح يعني فعلا غير مغشوش إلا تتحرك الحصوات في الكلى وأشعر بالآلام، فإذا تحركت وأشعرت بالآلام عرفت أنه ماء زمزم صحيح. طيب جميل. وهذا عبد العزيز يقول نعم أنا يزيل عندي الحموضة. جميل الله أكبر. يعني هذه تلك آيات الله سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم فأي آيات الله تنكرون. الله أكبر. طيب نرجع إلى السبب الأول من أسباب الشفاء. ذكرنا القرآن الكريم، ذكرنا السبب الثاني وهو السبب الثاني دعاء الله عز وجل، والسبب الثالث التوكل على الله سبحانه وتعالى، والسبب الرابع ماء زمزم، والسبب الخامس وهو بعد ذلك الحبة السوداء فهي من أسباب الشفاء في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم، ستأتي الآن بعد قليل، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحبة السوداء فيها شفاء من كل داء إلا السام. الأخ زلزال بالمناسبة الشيخ جوجل ما أجاب لك. أنا انترحت له وخليتني من أترك الاستدلال. الشيخ جوجل نسيته. وحنا يعني وكلنا هذا الأمر لك. إيش كان السؤال اللي كان الزلزال؟ أعطوني إياه. إيش الزلزال كنت حتبحث عن إيش؟ أعطني طرف الحديث علشان أنا أقوله. خلاص خلى الشيخ جوجل عنك. ما أدري أنا ترى نسيت. أنا أنتظر منك طرف الحديث وطرف الكلام علشان فعلا أستذكر. ما أدري إذا كان أحد يذكرنا بعد قليل. نسيت أنا حتى أنا نسيت يعني فعلا ماذا كان الحديث عن ماذا. والله إني ما أدري فعلا نسيت. المهم تدور لنا طرف الحديث علشان نجيب الموضوع. وكلنا الأمر لك وفعلا يعني فعلا أضعت أنا
طيب نأتي إلى الحبة السوداء. طبعا فيها كما قال عليه الصلاة والسلام فيها شفاء من كل داء إلا السام وهو الموت. لما رفعوا أصواتهم بالدعاء. أحسنت. قال لهم عليه الصلاة والسلام، طبعا هذه في أهمية الدعاء. الصحابة كانوا يطوفون في الحرم، بارك الله فيك مجاهدة، فرفعوا أصواتهم بالدعاء، فقال لهم عليه الصلاة والسلام اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا وإنما تدعون قريبا مجيبا. الحديث هذا في الصحيح، حديث ابن موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم سمعهم يرفعون أصواتهم فقال لهم اربعوا على أنفسكم، يعني لا تهلكوا أنفسكم برفع أصواتكم فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا. الله عز وجل ليس أصم ولا غائب وإنما تدعون سميعا قريبا. والحديث في الصحيح، في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن قيس بن موسى الأشعري رضي الله عنه. نرجع إلى الحبة السوداء. طبعا الحبة السوداء ممكن أن تستعمل كقهوة، ممكن تؤكل مباشرة، طبعا تكون بحدود. مر بعض السلف برجل مريض فقال خذوا شيئا من الحبة السوداء ودقوها مع الزيت ثم ذروها في أنفه، أي يجعلوها مثل الصعود يستنشقها مع الأنف. يعني هذه الحبة السوداء ألف فيها مؤلفات كثيرة، بعض المعاصرين ألف فيها كتابا خاصا بها في بيان أهميتها وعظم أمرها. إذن في الحبة السوداء إذا ينبغي على العبد الإنسان فعلا أن يعالج نفسه بالحبة السوداء. إذا لا تنسوا أيضا أبناءكم وأولادكم من العلاج بالحبة السوداء. السبب السادس العلاج بالأدعية النبوية الواردة، إما تؤكل مباشرة مع شربة يعني تكون مطحونة أو تفعل مثل القهوة أو كالصعود أو غير ذلك. طيب نترك بول الناقة بعدين يعني. طيب من العلاج كذلك العلاج بالأدعية، من أسباب الشفاء العلاج بالأدعية النبوية. هذا سادسا كان في حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم يأتيه المريض فيقول اللهم رب الناس مذهب الباس أشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. الحديث. وكان عليه الصلاة والسلام ينفث في إصبعه ويقول بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا تشفي سقيمنا بإذن ربنا. والأحاديث في هذا كثيرة، يعني من استطاع أن يرجع لكتب الأدعية والرقى ويجد فعلا في ذلك الأدعية النبوية يحافظ عليها. إذا أصابه الألم يضع يده اليمنى عليه ويقول أعوذ بسم الله بسم الله بسم الله 3 مرات، ثم يقول أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما يجد وحاذر. يقرأ مثل آيات عند الألم وله ما سكن في الليل والنهار والسميع العليم، يكررها على نفسه فإنها مما يزيل الآلام وغير ذلك من الآيات. لكن يرجع إلى كتب الرقى الشرعية الواردة في الأحاديث الصحيحة. إذن السبب السادس العلاج بالأدعية النبوية الواردة الصحيحة. إذا انتبهوا لهذا الشرط. كذلك من أنواع من أسباب الشفاء مسألة الأمر العسل. أمر العسل، الله عز وجل قال في سورة النحل ووحى ربك النحل يتخذ من الجبال بيوتا من الشجر ومما يعرشون ثم كلوا من كل الثمرات فاسلكوا سبل ربك ذللا لا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وهذا أحيانا لعل بالمناسبة يعني هذه على جنب، هذه يعني فائدة كذا، وأيضا أهمية تلقي القرآن الكريم. يعني أحدهم يحفظ لوحده كتاب الله عز وجل فحفظ هذه الآية بقول الله سبحانه وتعالى وحى ربك إلى النحل يتخذ من الجبال بيوتا من الشجر ومما يغرسون وليس يعرشون. ولذلك من أهمية المكان يعني أعطيكم هذه الفائدة، وهي أن الإنسان يقرأ لابد أن يقرأ ويحفظ كتاب الله عز وجل على متقن. نعم. إذن هذا العلاج بالعسل. في صحيح البخاري من حديث عائشة ومن حديث جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشفاء في شربة عسل أو لدعة نار أو شربة محجم وأنا أنهى أمتي عن الكي. وفي حديث جابر ولا أحب أن أكتوي، لأنها في حديث ابن عباس في حديثين، حديث ابن عباس وحديث جابر. حديث جابر في زيادة ولا أحب أن أكتوي. إذا كان عسل مغشوش الشكوى لله. المهم الله عز وجل قال أن ما يخرج من هذا النحل يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء الناس. آخر الدواء الكي ورد في ذلك كما قال صلى الله عليه وسلم أو لدعة نار. هذا قول الله وقول رسوله. يقول الله عز وجل فيه شفاء أي من كل الأسقام. الله عز وجل لما يقول فيه شفاء هنا نكرة، فهي إذن تعم كل الأمراض. فيه شفاء أي من كل الأسقام والأمراض والأوجاع
وليس خاصا بشيء، وإنما طبعا هو عام بجميع الأمراض، لقول الله عز وجل فيه شفاء. فلم يقيد الله عز وجل أنه شفاء لشيء معين، لمرض معين. وهناك مستشفيات حتى السرطان، هذا قول الله عز وجل. ولذلك هناك مستشفيات في بلاد الكفر، فيما نسمع وكأني فيما سمعت أنها في الصين خصوصا، هناك مستشفيات لا تعالج إلا بالعسل، لا تعالج إلا بالعسل الطبيعي. سبحان الله. في حديث البخاري في الصحيح، في صحيح البخاري، أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن بطن أخي استطلق. يعني كان يقال معه إسهال، أكرمكم الله. إن بطن أخي استطلق. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أسقه عسلا. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم مرة ثانية قال: يا رسول الله، إن بطن أخي استطلق، يعني زاد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أسقه عسلا. ثم جاء الثالثة فقال: يا رسول الله، إن بطن أخي استطلق، سقيته فلم يجده إلا استطلاقا. يعني كل ما هذا زاد استطلاق، يعني أسقيه العسل ويزداد في ذلك استطلاقا. فماذا قال له النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: صدق الله وكذب بطن أخيك، أسقه عسلا. فسقاه عسلا فشفي بإذن الله تعالى. بعض الأطباء يصف لمريضه بعض الحبوب والإبر للتسلية، يعني كما يقال جبرا لخاطره، يعني بعض خصوصا كبائر السن والعجائز، يعني يحتاج إلى إبرة. إذا ضرب الإبرة حس إنه إيش، ما شاء الله خلاص طاب. فالبعض يعني يصف له حبوب، يعني يصف له إبر للتسلية، ويعطيه العسل كعلاج يتعالج به إيمانا وتصديقا بما جاء عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم. تولة تقول: جدتي رحمه الله انتهت أنبوبة الأكسجين فلم ينتبهوا لها، فلما أسقوها عسل استفرغت، وبان لهم أن المعدة لم تهضم، فاكتشفوا أن الاسطوانة الأكسجين فاضية. سبحان الله، الله أكبر، الله أكبر. كما قال الله عز وجل: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. إذن هذا السبب السابع، وهو العلاج بالعسل. السبب كذلك من الأسباب الاحتجام، وهو طبعا جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحتجم عليه الصلاة والسلام، ويعطي الحجام عليه الصلاة والسلام أجرته، وكانت تصيب عليه الصلاة والسلام الشقيقة صداع النصفي من الجانب الأيمن أو الجانب الأيسر، طبعا الشقيقة، فكان يعصب رأسه عليه الصلاة والسلام ويحتجم. وذلك ينصح من هو مصاب بالشقيقة صداع النصفي أن يحتجم. فهذا كان عليه الصلاة والسلام تصيبه الشقيقة فيحتجم عليه الصلاة والسلام. ومن أسباب الشفاء كذلك الحمية. السبب الثامن الحمية، وكما تقول العرب: الحمية هي رأس الدواء، والبطنة أي التخمة هي رأس الداء. قال بعض المفسرين عند قوله تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. قال: إن هذه الآية جمعت الطب كله. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: بحسب ابن آدم لقيمات، تصغير لقمة، لقيمات يقمن صلبه، فهي لقيمات لمجرد إقامة الصلب. بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلب الحديث. يقول ابن حجر رحمه الله تعالى في أن القرآن أتى برؤوس الطب وبما يحتاج إليه. قال: في شأن الوقاية، هذا في من كتاب الله، قال: في شأن الوقاية من المرض، فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. يقول ابن حجر: فلما كان المسافر ربما يتضرر بالسفر بصحته، فمن أجل الوقاية ومن أجل حفظ صحته أذن الله للمسافر أن يفطر إذا كان مسافرا، ثم بعد ذلك يقضي. هذه وقاية. ويقول أيضا ابن حجر رحمه الله: يستنبط من تفسير قول الله عز وجل: ولا تقتلوا أنفسكم، يستنبط منها الوقاية لمن كان لا يقدر على استعمال الماء إما لبرد أو ضرر. يقول حول آية: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. يقول فيها مسألة استفراغ الداء، لأن الطب يقول انقسم إلى 3 أقسام: وقاية إلى 3، إلى الوقاية وإلى البعد عنه وإلى الاستفراغ. فأذن لمن كان به أذى سواء كان قبلا أو غيره أن يحلق رأسه،
هذا طبعا ذكر عند قول الله عز وجل ففدية من صيام فمن كان منكم مريضا به أذى من رأسه، وهذا فيه مسألة الاستفراغ. إذن هذا السبب الآخر وهو الحمية، مسألة الحمية فهي أيضا من أسباب الشفاء. ومن العلاج كذلك الصدقة. أخي عبد العزيز أتينا إلى الصدقة، فالصدقة سبب من أسباب الشفاء، وصنائع المعروف تقي مصارع السوء، والصدقة تطفئ غضب الرب كما يطفئ الماء النار. في الحديث الصدقة تطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء، وهذا الحديث عند الترمذي في السنن وابن حبان. وفي حديث جابر رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له وكثرة الصدقة في السر والعلانية ترزقوا وتنصروا وتجبروا. الحديث رواه ابن ماجه في سننه. إذن الصدقة أيضا سبب من أسباب الشفاء، سبب من أسباب الشفاء. وهناك القصص الكثيرة التي فعلا سبحان الله بالصدقة بدأ يتعافى المريض. من أسباب العلاج أيضا صناعة المرور لعلكم تطبقون عمل بفك غالين زلزال ما يتصدقوا عليها. الأمر لإخواننا، لا فتحوا له جزاهم الله خير، جزاهم الله خير. والشفاعة نفعت، جزاك الله خير انتعها، الله يجزاك خير. طيب، ومن أسباب الشفاء كذلك شكر نعمة الصحة، شكر نعمة الصحة. فنحن نتقلب في نعم كثيرة، وبشكر نعمة الله عز وجل تقر النعم، وبالكفر تزول النعم. فنحن إذا شكرنا الله عز وجل على نعمة الصحة التي أعطانا الله عز وجل إياها، فإن الله عز وجل يقول المثل يا غريب كن أديب. أيوة، عيون تأية تنصحك الله يحفظك. الزم الهدوء. بارك الله. أنا أعرف أن هذا من حماسك ومن الخير الذي فيك وحبك للخير وحبك للمسابقة للخير، لكن أحيانا ممكن البعض ينزعج من هذه المسابقة. بارك الله فيك. نعود إلى السبب العاشر من أسباب الشفاء، وهو مسألة شكر نعمة الصحة. نحن نتقلب في نعم عظيمة، والإنسان وإن كان فيه من المرض فإن شكره لنعمة الله عز وجل على ما فيه من النعم الله عز وجل يزيده نعمة إلى نعمته. أليس الله عز وجل يقول في سورة إبراهيم يقول الله عز وجل وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. أيوة، بارك الله فيك. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. إذا لما تشكر الله عز وجل على هذه الصحة فإن الله عز وجل يزيدك صحة إلى صحتك. لكن من شكر نعمة الصحة انتبهوا لهذه الكلمات التي سأقولها، أن تصرف فيما أحل الله عز وجل. فالعين لا ترى إلا ما أحل الله، ولا تنظر إلى الحرام من صور النساء وتلصص على البيوت. فشكر نعمة العين يكون بالنظر الحلال. والأذن كذلك من شكر نعمة الله عز وجل على الإنسان أن لا يسمع إلا الحلال، فلا يسمع إلا ما أحل الله، لا يسمع الحرام من غيبة، من نميمة، من كذب، من غناء، من موسيقى. البطن كذلك حتى نشكر نعمة الصحة الله عز وجل علينا في نعمة هذا البطن وهذا الجهاز الهضمي، أن لا يأكل إلا الحلال، فلا يأكل الحرام من ربا، غش في البيع، أكل مال اليتيم، أكل أموال الناس بالباطل، رشوة، غير ذلك بقية الجوارح. الرجل لا تمشي إلا إلى بيوت الله لصلة الأرحام، لزيارة قريب، لمسابقة لخير، لدفع إعانة محتاج وغير ذلك. لا تمشي هذه الرجل إلى خنا أو فجور أو زنا أو خمر أو مسكرات أو مخدرات أو رقص وملاهي وغير ذلك مما لا يحل. إذن هذا من شكر نعمة الرجل وغيرها. ولذلك يقول الله عز وجل ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت لنكمل الآية فإن الله ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت. الله عز وجل أعطاك نعمة الملاهي، نعم الملاهي التي يكون فيها موسيقى ومعازف واختلاط حريم ونساء ورجال مختلطين مع بعض وتكشف للحريم وصور النساء وغير ذلك، هذه حرام لا تجوز. الملاهي التي تكون بهذا الشكل كما يقال الملاهي الترفيهية، نعم إذا كان فيها اختلاط وفيها تكشف نساء وبناطيل
وغير ذلك هذه كلها لا تجوز. إذا الله عز وجل يقول في شكر نعمة الصحة: ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب. إن الله شديد العقاب. يقول عليه الصلاة والسلام: نعم مجاهد أحسنت فإن الله شديد العقاب. يقول الله سبحانه وتعالى أو عليه الصلاة والسلام النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح حديث ابن عباس في البخاري وغيره: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. إذا هذه الصحة ينبغي أن تشكر فلا تكفر ويعترف بها لله سبحانه وتعالى. طيب، ومن العلاج تسمعوا إلى هذه النقطة كذلك من أسباب الشفاء كذلك العمل بما يرضي الله سبحانه وتعالى. كيف طيب يكون هذا سبب من أسباب الشفاء؟ والاستغفار كذلك من الذنوب كبيرها وصغيرها سبب من أسباب الشفاء. أن الإنسان يعمل ما يرضي الله سبحانه وتعالى ويستغفر الله عز وجل ويتوب إليه. الأعمال الصالحة، نعم العمل الصالح من أسباب الشفاء، والتوبة إلى الله عز وجل والاستغفار له سبحانه وتعالى من أسباب الشفاء. ما الدليل في ذلك؟ هذا السبب الآن 11 ذكرنا. الدليل في ذلك يقول الله سبحانه وتعالى: يلا سأتي لكم بالآية واستخرجوا أنتم الشاهد. أخرجوا أنتم الشاهد من الآية. يقول الله سبحانه وتعالى عن هود عليه السلام في سورة هود: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. هذا نعم التمرير للجميع: ويزدكم قوة إلى قوتكم. قوة الصحة يزيدها الله عز وجل. ولذلك من أسباب يعني فعلا علاج الضعف الجنسي نعم وانتهائها إنه فعلا الاستغفار. يعني ليست الفياجرا ولا السنافي ولا غيره من هذه الأشياء التي خرج لنا بها، إنما الاستغفار والتوكل على الله سبحانه وتعالى. فقلت استغفر ربكم إنه كان غفارا. من النتيجة يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وأيضا قال الله عز وجل: ويزدكم قوة إلى قوتكم. سبحان الله، يعني هذه الأشياء في كتاب ربنا. ويقول الله عز وجل أيضا في سورة استخرج أيضا لي الشاهد من هذه الآية التي سأقولها لكم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة أيضا هود: ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا. الآيات من سورة هود. أين الشاهد إخواني الكرام؟ باب لا يغلق، زلزال، عبد العزيز، إنتاج، متفاولة، تولة، سمارت، مجاهد، التمرير. الشاهد: يمتعكم، أحسنت أخي التمرير، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل. نادى خويك الله يحفظك. ممتاز عبد العزيز، بارك الله فيك. إذا يمتعكم متاعا حسنا. إذا إخواني الأطباء، أيها الإخوة الأحبة من إخواننا من الطاقم التمريض والإخوة من الطاقم الطبي، أرشدوا مرضاكم إلى أهمية العمل الصالح، فإن بالعمل الصالح الله عز وجل يزيد الإنسان قوة إلى قوته ويزيده يعني يبعد الله عز وجل عنه الضعف سبحانه وتعالى. طيب، نأتي إلى أيضا آية أخرى. يقول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر الله يجزاك خير. أنا حسن ظنك أخي الكريم. أنا دعيت لقناة قناة كويتية عندكم. هذه وقت مستقطع. هذا وقت مستقطع. دعيت إلى قناة كويتية عندكم اسمها العدالة، دار العدالة، في كذا اسمها قناة العدالة العدالة وكذا حول العدالة ما بالراية. أيوة، في قناة اسمها العدالة، موجود فيها قناة اسمها العدالة. أيوة، فدعيت إليها لكنني رفضت لأنني ذهبت إلى الشيخ جوجل وقلت أعطني عن قناة العدالة تعريفا، فلما أعطاني التعريف فإذا قناة موجود الشيخ يتكلم تحته شريط الغزل والمعاكسات. يتكلم الشيخ يبدو عن العفة، يتكلم عن العفة والعفاف والصلاح والتقوى والشريط تحته
كله شريط معاكسات وشريط. فرفضت الذهاب وقلت لهم لا، كفاني الله شركم. جزاكم الله خير. نرجع إلى قول الله عز وجل أيضا من أسباب الشفاء، وقلنا العمل الصالح. قول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. الشاهد من الآية هذه أن الله عز وجل قال: فلنحيينه حياة طيبة. هذه الحياة الطيبة الحياة في الدنيا والحياة في الآخرة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. إذن العمل الصالح أحبتي من أسباب الشفاء ومن أسباب الحياة الطيبة، حياة الأبدان وحياة الأرواح، حياة القلوب. إذن هذا قاعدة وهي سنة الله عز وجل، أن من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. سبحان الله العظيم. إذن أيضا مع هذه الأسباب ينبغي أن أحذر إخواني وأخواتي من هؤلاء الدجالين الذين يدعون الطب، أو كهنة أو مشعوذين أو رمالين يخطون في الرمل. أحدهم يتمتم فلا يدرى ما يقول، هو قرآن أم دعاء. هؤلاء نعم السحرة وهؤلاء الدجالين لهم صفات يعرفون فيها، نقولها من باب التذكير فقط. من صفات أنهم يسألون عن اسم الأب أو اسم الأم، ماذا ما اسم أمك اسم أبيك. ومن صفاتهم أنهم يأمرون بذبح شيء معين، يأمرون بذبح شيء معين. يعني يقول لك أريد تيس أسود أو أريد ديك رومي. نعم، تذبحه على عتبة الباب ولا تذكر اسم الله عز وجل ويكون للتراب هكذا. قناة الدجال الفضائية، مميز ممتاز، بارك الله فيك على هذه الفائدة أخي، التمرير جميل. بقرة خضراء، بقرة صفراء، المهم يأمر بذبح شيء معين ولا يذكر عليه اسم الله. يعني هكذا عبارتهم، تذبحه على عتبة الباب ويكون للتراب، يعني لا تذكر اسم الله عز وجل عليه. ومن صفاتهم أيضا أخذ شيء من آثار المريض، ثوب، فنيلة، طاقية، غترة، وتكون غير مغسولة، يعني تكون فعلا قد أصابها شيء من بدن الإنسان، من عرقه، من رائحته وغير ذلك. يأمرون كذلك من صفاتهم أن الإنسان يعتزل فترة معينة بغرفة لا تدخلها الشمس، يسميها العامة الحجبة، يسمونها عندنا الحجبة. يحتجب الإنسان عن الخلق، ولا يصلي ولا يشهد الجماعة ولا الجمعة ولا الجماعات. هذه من صفاته. يأمر المريض أن يحتجب، لا يرى الشمس ولا يرى الناس ولا يحتك بهم فترة معينة. ومن صفاتهم أحيانا أنه يطلب من المريض أن لا يمس الماء مدة معينة، غالبا ما تكون 40 يوم. هم دجالون، نعم أخي التمريض، هم دجالون كذابون. ولذلك لم ينفع أنفسهم. ليش هم يختبئون ويستترون وهم يريدون الأموال؟ ليش سبحان الله ما أخذوا الأموال يعني فعلا جاءتهم الأموال طوعا إليهم سبحان الله، يعني مع دجلهم وتزيينهم وافترائهم على الناس سبحان الله. ليش ما يقلب هذه الأوراق إلى نقد وتكون أمامهم كنوز الدنيا كلها، إلا دلالة أنهم فعلا كما قال الله عز وجل: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. من صفاتهم أنه يعني فعلا كما ذكرت لكم أنه يطلب أحيانا من المريض، نسأل الله العافية، امتهان من القرآن، يعني فعلا أحيانا يطلب من المريض أن لا يمس الماء مدة معينة 40 يوم. طبعا هذا يكون الجن كافر، ويأمر بعدم الصلاة. يقول: ما تمس القرآن، لا تتوضأ ولا تغتسل ولا شيء، نسأل الله العافية. ومن صفاته أنه يأمر المريض أحيانا بدفن شيء في الأرض أو ورق يحرقه ويتبخر فيه. ومن صفاتهم أحيانا أنه يخبر المريض باسم أمه قبل أن يقدم إليه، يعني قبل أن يقدم إليه يخبره باسم أمه واسم أبيه، وأنك أنت جاي من البلد الفلاني ولديك المشكلة الفلانية والمرض الذي لديك كذا وكذا. طبعا نهينا عن اتيان السحرة والكهان والمنجمين. حديث عمران بن الحصين كما قال عليه الصلاة والسلام: ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد، نسأل الله العافية.
وطبعا السحر معروف له آثار وهو موجود معروف في النصوص الشرعية، وهو ليس طريقا للاستشفاء. يبدو كان هناك سؤال هل السحر، طبعا للأسف هناك من أفتى بجواز الذهاب للسحرة، طبعا خالف أقوال الجماهير في ذلك وخالف أقوال العلماء، وقبل ذلك خالف قول النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك عندما سئل عن النشرة. النشرة هي حل السحر بسحر، هي حل السحر، فك السحر بسحر مثله هو يسمى النشرة. سئل عليه الصلاة والسلام كما في حديث جابر عن حل السحر بالسحر فقال ذاك من عمل الشيطان. إذا كيف نذهب إلى هؤلاء ونأتي إلى فلان الفلاني، ذلك الرجل الذي لديه بعض العلم مثلا واجتهد اجتهادا ليس في محله وخالف الجمهور في ذلك وأفتى بجواز الذهاب للسحرة وغيرهم، لا يجوز لمثل هذا. طبعا لعلي أكتفي بذلك من موضوع وأترك المجال للأسئلة. طبعا ذكر ندري من ذكر قبل قليل لحظات أحبتي. طبعا ندري من ذكر قبل قليل اللي هو بول الإبل. نعم ورد النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان جاء في حديث الغرميين أنه أمرهم عليه الصلاة والسلام بأن يذهبوا إلى إبل الصدقة فيشربوا من أبوالها، وفعلا لما شوفوا للأسف أنهم يعني أو حصل منهم أن قتلوا الراعي فلحق بهم عليه الصلاة والسلام، قصة الغرميين المعروفة، وقتلهم عليه الصلاة والسلام يعني أخذ يعني بقتلهم لذلك الراعي. طيب بهذا الشكل انتهى ما لدي من أحاديث أو من حديث. لعلي أستذكر معلش أختي مجاهدة أستذكر الأسباب التي مرت معنا. قلت القرآن بدليل فاتحة الكتاب وغيره من الآيات، وقلنا الدعاء، وقلنا التوكل، وقلنا ماء زمزم، وقلنا الحبة السوداء، وقلنا كذلك الاستغفار والعمل الصالح، وقلنا كذلك التوكل، وقلنا الحجامة، وقلنا العسل والحبة السوداء ما ذكرته أيوة والعسل، ويعني تقريبا هذه أسباب الشفاء. طبعا لعلي أعطيكم قصة اللي حصلت لي بمناسبة يعني فعلا الآن ذكرتها. كنت مع الوالدة في مستشفى الملك عبد العزيز في الرياض، مستشفى الملك عبد العزيز في الرياض، وكان لدى الوالدة مراجعة في العيون. فلما جلست الوالدة على الكرسي وانتهى الكشف يعني على عينيها، أنا لدي رمد ربيعي مع الشمس والغبار تأتيني حكة عظيمة في عيني. وفعلا كانت تقلقني بشكل بحيث حتى أن الأهل يمسكون اليدين يربطون تربيط حتى لا أحك العين من شدة الحساسية التي في عيني. كنت إذا ذهبت إلى مدينة جدة سبحان الله تشفى عيني مع رطوبة الجو، سبحان الله هناك مع الرطوبة تشفى هناك سبحان الله، لكن لدينا نحن في نجد في منطقة القصيم نتيجة الجفاف فيكون هناك حساسية شديدة. فقالت الوالدة يعني أنا ما كان عندي موعد ولا شيء، لا أنا مجرد يعني أصحب الوالدة، يعني كنت قد جئت بها للمستشفى. فقالت الوالدة للطبيب اكشف على خالد فإن عنده حساسية شديدة في أحد من القصيم، نحن من القصيم. المهم فجاء الدكتور ليكشف علي فأعطيته نصيحة فقلت يعني فعلا عالجت سبحان الله. فقلت أنا عالجت بماء زمزم، فعلا قطرت في ماء زمزم بعيني ولله الحمد من تلك السنة لم تصبني الحساسية. أنا محدثكم أتكلم عن نفسي ولله الحمد والمنة، ما إن قطرت بعيني ماء زمزم إلا وشفيت ولله الحمد من الحساسية الشديدة التي كانت تصيب عيني، فلله الحمد والمنة ماء زمزم. فهذه يعني فعلا الإنسان قصص من الواقع. الحمد لله، جزاكم الله خير. نستقبل أسئلتكم على الخفيف والعاجل. يعني الآن أخذنا من وقتكم 10 دقائق زيادة، الأصل في المحاضرة أنها ساعة كاملة مع الأسئلة. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، وأشكر كل من نسق وسعى ورتب لهذا اللقاء، وأنا سعيد بلقائكم. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إذا كان هناك من أسئلة على الخفيف فنعم، نعم التمهيد الجميع. تفضل أخي الكريم، الله يرفع قدر الجميع، بارك الله فيكم. رقية العين، المصاب بالعين أخي الكريم عبد العزيز، في رقية خاصة بالعين، في رقية خاصة بالعين. من ضمن الرقية اللي خاصة بالعين هي كاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، مع الفاتحة مع آية الكرسي مع أواخر البقرة، وآية سورة يوسف لا تدخل من باب واحد وادخل من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء. يعني مثل بعض هذه الآيات تكرر على المريض بإذن الله تعالى يعني يشفى. مع إذا عرف المريض، إذا عرف قصد المريض عرف العائن، فكما جاء في حديث ثابت بن قيس عندما كان يعني فعلا حصل أنه عانى الصحابي الآخر فأخذ من أثره توضأ له فسبحان الله يعني فك الله عز وجل ذلك المرض منه بسبب أخذه من أثره. فإذا عرف العائن فإنه يؤخذ من أثره سواء من وضوئه من غسله شيء من أثره بإذن الله فيه شفاء، كما أمر عليه الصلاة والسلام في حديث ثابت بن قيس. ماء زمزم من الحرم لازم أو عادي لو نشتري جركل لو علبة ماء زمزم؟ المهم يحرص الإنسان على ماء زمزم، يعني فعلا لو يعني يجتهد. هناك البعض يجيب ماء زمزم من وسط البئر، يعني أعرف هناك بعض الناس يستطيع أن يصل إلى ماء زمزم من البئر قبل أن تدخل عليه بعض التحسينات وبعض المواد الكيماوية التي يضعونها. فهذا يعني هو أفضل شيء، هو أفضل شيء. نبذل الأمل لعل الله أن ييسر بإذن الله زيارة أخرى بإذن الله، لعل الله أن ييسر. أسأل الله جل وعلا يوفقنا إياكم يحب ويرضى. إذا كان هناك من أسئلة على الخفيف قبل أن أخرج ونختم، بارك الله فيكم. نعم عين تاية. هل هناك من أسئلة أو إضافات نستفيد منكم بارك الله فيكم، أو مداخلات؟ يعني أنا أسعد بذلك، وفعلا تفيدوني بنقدكم للإلقاء، نقدكم للمادة. أنا أرحب بأي نقد يأتيني أو مداخلات أو إضافات. يعني بول الإبل هذا استفدت من أحد الأطروحات التي يطرحها بعض الإخوة، لم تكن كعنصر عندي موجودة في الموضوع، فأنا فعلا سأستفيد منها. قال لي راح أجيب لك معلومات راح تندم. هل يستطيع يجيب معلومات؟ نعم يستطيع يجيب معلومات عادي جدا. يتصل هذا الساحل يتصل على قرينه ومن يخدمون معه فيتصل فيأتون على قرينك. القرين كل إنسان معه قرين، ومن يعش عن ذكر الرحمن يقيد له شيطان فهو له قرين. القرين اللي معك الإنسان هذا الشيطان الذي مع كل إنسان معه قرين. طيب لحظة أختي عين تاية وأخ عين تاية. طيب فالقرين يخبر ذلك الشيطان، يعني كما قال الله عز وجل يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. فمباشرة يعطيه القرين كما يقال يعطيه برنت كامل بمن أنت وما اسمك وماذا تحب وماذا تكره وما اسم أمك وأبوك وبلدك وكم عمرك وكل، يعطيه تفاصيل كاملة عادي جدا. مجاهدة تقول أعرف فتاة مصابة بالسرطان، أسأل الله أن يشافيها ويعافيها وأن يعفو عنا عنها ويلبسنا وياها الصحة والعافية، لكنها ترفض أن تقوم بالرقية الشرعية وقراءة الأذكار. حبذا أن لو يوضع عندها فعلا إذاعة القرآن مسجل داخل البيت، تقرأ سورة البقرة داخل البيت، يبتدأ فيها سورة البقرة. بسورة البقرة بالمناسبة آية من آيات الله، آية من آيات الله. دعيني نعلم مجاهد أذكر هذه القصة لأحد المشايخ عندنا. الكلام اللي يروح فوق ترى اعذروني، ترى أنا أمام الكلام الآن. خذوا هذه القصة عن من سورة البقرة. طيب إحدى الأخوات يعني فعلا كانت مصابة يعني مصابة بمثل الربط وعدم الحمل، وبالإضافة إلى كثرة المشاكل،
مع زوجها، فتقول المهم نصحها أحد المشايخ بقراءة سورة البقرة، ودائما قراءة البقرة والتركيز على سورة البقرة. فتقول تلك الأخت: قرأت سورة البقرة وكررتها مرارا وتكرارا. يذكر لي ذلك الشيخ وهو قاضي في محكمة أعرفه، ومن أراد أن يتصل به ويأخذ القصة لأنه هو الذي باشر القصة مع تلك المرأة. فيقول: سبحان الله، بعد عدة أيام وإذا كالشاشة التلفزيونية أمام المرأة، وإذا كأن شاشة تلفزيونية تأتي أمام المرأة، وترى نخلة في بيت من البيوت، وترى كأن تحت تلك النخلة سرة موجودة تحت تلك النخلة. المرأة تقول: كأن شاشة تلفزيون أمامي، رأيت ذلك البيت القديم وتلك النخلة، وتحت النخلة هناك سرة. وهذا وهي تقرأ سورة البقرة. تقول: فأخبرت الشيخ، وقال لها الشيخ: إذا نذهب إلى ذلك البيت. فذهبوا إلى ذلك البيت. النخلة يعني البيت كان قديم ومؤسس تأسيس جديد وفلة، لكن يعرفون مكان النخلة. فأتوا لمكان النخلة الموجود في تلك الفلة، وكلم صاحب البيت الشيخ، يقول: كلمته وكان رجل ثقة، وأخبرته بالموضوع وأنه لابد أن نحفر في مكان النخلة. فيقول: فقلنا أن هناك يعني فعلا كما يقال السباكة وأدوات الصرف وغير قصد، يعني من ناحية تنبيدات المياه، وأنهم بحاجة إلى حفر. فيقول: أتينا بعمال وبدأوا يحفرون في مكان النخلة. ثم بعد ذلك يقول: وجدنا تلك الصرة في مكان تلك النخلة تحت. يقول: طبعا ففكوها. يقول: سبحان الله، فانكشفت الأزمة وانحلت الأمور بإذن الله تعالى بعد تلك. لكن كان الشاهد التأكيد على سورة البقرة. فأنا أطلب من الأخت مجاهدة، يعني ذكرت الأخت دي، أنا أقول التأكيد على القراءة، أن تقرأ ويكثر في البيت قراءة سورة البقرة لدى تلك الأخت المريضة. سورة البقرة عظيمة، لا تستطيعها البطلة كما قال عليه الصلاة والسلام. والبيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة لا يقربه الشيطان 3 أيام. والشواهد في ذلك كثيرة. نسأل الله أن يشفي. والوالدين يرجعون يتضرعون لله سبحانه وتعالى. لا أدري عن كلية خاصة بعمل أبحاث على إبل القصيم، لا أدري. أحيانا الله عز وجل أخ عبد العزيز يكون هناك منة من الله عز وجل، وهي الرؤية من الله عز وجل. كما قال الله عز وجل: لم يكن النبوة إلا الرؤيا الصالحة. فالمريض أحيانا يرى تلك الرؤيا، فيرى من عانه، أو يرى تلك الصرة، أو يرى في المنام تلك العقد التي عقدت. المهم يكشف له الله عز وجل في ذلك بمنته سبحانه وتعالى، أو يوقعه الله عز وجل بدعائه وتضرعه، يوقعه الله عز وجل بمكان ذلك السحر، أو بمعرفة ذلك العائن بطريقة أو بأخرى. الله عز وجل يعني بإرادته سبحانه وتعالى بتلك الأسباب. لكن كيف يكتشف الإنسان أنه مصاب بالعين إذا كان منوم؟ هناك علامات بالضبط لا أعرف. أنا طبعا لست أنا راقي، لكن مما أسمع يعني فعلا التثاؤب وفعلا الخمول، يعني والله أعلم، لكن يرجع بها إلى أهل الاختصاص. نعم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. لعلي أكتفي بهذا القدر، وأسأل الله بالله على أن يوفقنا وإياكم يحب ويرضاه، وأن يلبسنا وإياكم لباس الصحة والعافية. ينتهي يسأل الأطباء. جزاكم الله خير، وكرر شكري لكل من تسبب. ييسر الله عز وجل بإذن الله تعالى. أنا لي غرفة خاصة سيكون فيها دورة علمية. أنا لا أحب لكن أنكم تطلبون الزيارة، أنا أطلبكم للزيارة في غرفتي، للغرفة الخاصة بي. طبعا الآن أسعى إلى إقامة دورة علمية في الغرفة الخاصة بي. طبعا سيكون هناك مجموعة من الأخوة المشايخ وطلبة العلم والفضلاء ممن نحسبهم الله حسيبهم في علوم شرعية بإذن الله تعالى.
نبض الأمل يبدو هذه وضعت الرابط. بارك الله فيك. طبعا بإذن الله عن قريب سنرتب مع مشايخنا إخواننا درس في العقيدة، ودرس في تدبر القرآن، ودرس في تربية الأبناء، ودرس أيضا في التفسير، ودرس في الفقه، وأيضا سيكون هناك درس تربوي عن الدعوة والدعاة، وأيضا قد يتيسر درس عن المواريث. كل هذا مربوط بمواقيت إخواننا. جزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خير. بارك الله فيكم، وعذرا على الإطالة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.